سلام البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي نعمة دائمة. اليوم البنات جبت لكم تدبيرات مطبخية لتخزين الطماطم إذا كانت عندك كميات كبيرة، أو أنتي من النساء اللي يخزن سيدنا رمضان. أنا من الناس اللي نعيش اليوم بيوم الحقيقة، لكن تقدرت جاتني كميات كبيرة من الطماطيش. فقلت علاش ما نديرهاش في المجمد، نخزنها يعني احسن من اللي نحطها في الثلاجة وتخسر، خاصة انها طايبة يعني ماهيش مازالت خضرة. فخليت الربع في الثلاجة الاستعمال العادي السلطات، او لا قدر الله تكون عندي طماطم جاهزة، والباقي غسلته جيدا وقطعت الحبة على ربعة ودرتها في الميكسور مع الأعشاب المنسمة والثوم على حسب. تقدري الأختي إذا كانت عندك كميات كبيرة وتحبي تخزنيها المناسبات، يعني العار مناسبة كبيرة ديريها تقعي بزاف، يعني الشق على راسك، خاصة الأخت اللي ما تكونش عندها، يعني اللي ما عندهاش العوين واللي يساعدها. هذه طريقة هايلة لتخزين الطماطم بصلصات أو نكهات مختلفة على حسب بروجرام تاعك في رمضان أو في المطبخ. وش نقولوا، الله يلحقنا لسيدنا رمضان حيين سالمين، لا فاقدين ولا مفقودين يا رب العالمين. فانا درت هذه التدبيرات وقلت نبارطاجيها مع خياتي بالك تنفعهم. والنظام اساس كل شيء. يعني من بعد ما طحنت الطماطم ونديرها في الليمون تجي يعني روعة، شكلها روعة. والكميات كانت عندي متفاوتة، درت كميات صغيرة على حسب الاستعمال اليومي للعائلة الصغيرة، ودرت كؤوس بلاستيكية ودرت ثاني أكياس بلاستيكية على حسب. فقط نديرها في المنظمات في المجمد ونكتب الملصقات، مثلا صلصة كسكس، صلصة بيتزا، صلصة طاجين، باش نميز فقط لا غير. البنات هنا الطماطم غسلتها جيدا، نعرفوا باللي المواد المبيدات غسلوها مليح البنات، نحوا الأوراق بقشورها، يعني يعني ما تستغني حتى على حاجة، فقط الأوراق. نقسم الحبة على ربعة، نديرها في الميكسور من بعد ما نكون درت فيه نص كاس تاع ماء. يعني الكمية اللي تطحنوها البنات دايما تسبقوا في الماء باش ما تخسرش الميكسور وباش تساعد في عملية طحن المكونات. ندير كمشة من القزبر على حسب، أنا درت هنايا كمية كبيرة بالقزبر والثوم، نطحنها مليح ونديرها في ليمور سيليكون والأكياس البلاستيكية، نحطها في المجمد خياتي مدة ساعة حتى تشد راسها. فيما يخص الكؤوس البلاستيكية أنا نيشان يعني رتبتهم في علب كبيرة بلاستيكية وحطيتهم في المجمد. يعني الأيامات يعني تكون عندي مناسبة أو حاجة خاصة. أما السيليكون الحبات الصغيرة فخليتهم الاستعمال اليومي. نديرهم ومن بعد ما يتجمدوا نحيهم من الليمون. نجيب معايا بورتمونجي أو علبة بلاستيكية، والبنات العلبة البلاستيكية غلفوها من الداخل جيدا بالسيلوفان أو الفيلم أليمونتير. نعرفوا باللي العلب البلاستيكية راهم يصنعوها فقط بالمواد المكررة أو البلاستيك المكرر، فتكون يعني ماشي صحية 100%. نغلفها بالفيلم أليمونتير ونحط الحبيبات الصلصة اللي خدمتها، وننظمها ونغطيها بالسيلوفان، ومن بعد ندير الغطاء للعلبة وندير الملصق على حسب المنكه اللي درتي فيها. درت صلصة طماطم بالقزبر والثوم، ودرت صلصة الكسكس بالطماطم وحدها، ودرت صلصة ثانية أيضا بالمعدنوس والكرافس للكسكس أيضا، وللبكبوكة أو دوارة أو أي حاجة ثانية. وديري صلصة أيضا للبيتزا، زدت لها فقط الزعتر وطحنتها جيدا وحطيتها في الأكياس. فقط كي تجي تحطيها في الكونجيلاتور أختي تكون جمدت، نحط الملصق، يعني صلصة خاصة بالبيتزا، صلصة خاصة بالكسكس، صلصة خاصة بالطواجين، باش تميزي فقط لا غير. أما الطماطم البنات اللي يكون طايب بزاف ويعني وتخافي تكايل بزاف اللي يرموه، ما ترميوش، ديروا نعطيكم هذه العفسة. جيبي كوكوط أو قدر تكون عندك تستعمليه. تحطي الطماطم تغسليها مليح وترتبيها أو تنظميها تستفيها في الطاجين. ضيفي لها ربع كاس من الماء أو نصف كاس، وتزيدي لها رشة من الملح.
يعني مادة محافظة، كما نقولوا مادة حافظة للطماطم باش ما تخسرلكش. هذه الطريقة البنات يديروها أمهاتنا تقليدية. يعني نطيبوا فيها الطماطيش على نار هادية مدة ساعة، وإلا عندك كوكوط قديمة، نعرفوا باللي الطماطم فيها الحموضة تخسر الأواني، ندير كوكوط قديمة فقط لهاد الحوايج. نحط الطماطم تاعي ربع كاس ماء ورشة ملح ونبلع عليها مدة 10، يعني كي تبدأ تصفر الصفارة 10 دقايق نطفي عليها أو 15 دقيقة. تجي مرحلة من بعد البنات، من بعد ما تطيب معايا الطماطم، نطحنها بالبرا أو نحطها في الميكسور، نخليها تدفى شوية ونحطها في الميكسور على حسب واش عندك، أو حتى تفوتيها في الرحيوة المانويال، يعني تاع الطماطم تاع الخضر الحمراء هذيك اليدوية، هذيك أحسن، يعني تكون منها تطحن ومنها تصفيها لك من الشوائب من البذور والقشور، ومن بعد ترجعيها للنار. البنات هنا من بعد ما طحنتها بالبرا، درتها في المصفاة، صفيتها جيدا وعصرتها بيدي، يعني نحيت منها كامل خليت فقط القشور ولا الزريعة نتاعها. أما الصلصة أو المستخلص نعاود نرجعه للنار قاوية، ونبقى نحركه بالملعقة خشبية بالبنات حتى يتقال معايا مليح. والاخوات اللي ما يعرفوش الصلصه كيفاش جهزت، الرغوه البنات اللي تتشكل من الفوق، يعني كي تقرب تجهز معك الصلصه تبدا تختفي، يعني تقريبا مع الوقت تختفي، تبقى فقط الصلصه ثقيله، يعني بلالوش او بالمرغايه او بملعقه الغرف. نتم نحرك هذيك لاصوص حتى نشوفها ثقالت معايا. كيما في هذه المرحله البنات، هاي الرغوه هذيك تتشكل، معناتها يعني ما زالت ما جهزتش معايا، خليها حتى تختفي تماما. من تبدا هذيك الرغوه تختفي نعرف باللي الصلصه جهزت معايا، تبقى ثقيله في يدك، يعني كل ما حركتيها بلالوش تحسيها ثقيله. نطفي عليها النار البنات حتى تدفى. نجيب قارورة زجاجية، يعني بما أنه راح نديرها فقط في الثلاجة، والأخوات اللي يبغوها يعني للمجمد يحطوها في قارورات بلاستيكية، نعرفوا بلي الزجاج ينفجر في درجة التجمد. نديرها ونخليها البنات. أنا هنايا نستعملها الأيام العادية، فنديرها في الثلاجة فقط لا غير. فقط كي نكمل ونحطها في القارورة نزيد لها رشة من الزيت، يعني كمادة حافظة نعمر بها قرعتي. هنا راه بدات تجهز معايا البنات، شوفوا يعني الرغوه اختفت تقريبا، ما بقاش بزاف، يعني غير تختفي الرغوه وتثقال معايا لاصوص. نطفي النار ونخليها تبرد مليح. نعمرها في علب زجاجيه او قاروره زجاجيه على حسب واش عندك، ونضيف ملعقتين من الزيت من الفوق، يعني تبقى الزيت دائما يبقى من الفوق، يعني كماده حافظه. ونبلع عليها مليح البنات ونحطها في الثلاجة، نستعملها يوميا، يعني تعطيك صوص حمراء من أروع ما يكون. وهذه هي البنات، هذو هما التدبيرات اللي نديرهم في الكوزينة لتخزين الطماطم، ونتمنى تعجبكم وتنال رضاكم. إلى اللقاء في فيديو ثاني أكثر إفادة، وإن شاء الله يعجبكم وتطبقوه في منازلكم. يعني استعمال حاجة ما نرميوهاش، يعني الطماطم نعصروها للمجمد وطماطم للتخزين أو نطيبوها، وإن شاء الله تعجبكم. وش نقولكم خياتي، إلى اللقاء فيديو قادم بحوله تعالى، أختكم أم أسيل.